طيب عاطف من السودان بارك الله فيه يقول: عندنا عادة في السودان أن المرأة إذا بلغت، المرأة الحامل إذا كانت في الشهر السابع، يقول لازم يذبحون لها ذبيحة، وإذا ما ذبحوا لها ذبيحة يطلع الجنين ميت. يقول: ما حكم ذلك؟ يا عاطف بارك الله فيك ورضي الله عنك، هذه بدعة من البدع وخرافة من الخرافات. يجب على الناس أن يتقوا الله وأن يخافوا الله وأن يتركوا مثل هذا العبث، وأن لا يتركوا للشيطان مجال. الشيطان أحيانا يغوي الناس وربما آذاهم بمثل هذه الطريقة. ولذلك الشيطان أتى لرجل وامرأة قيل هما آدم وحواء، وقيل بأنهما من بني آدم، وكان يحذرهما يقول لهما: لا بد أن تسميان الولد عبد الحارث وإلا يخرج ميتا. ولذلك يعني كان يفتنهما في مثل هذا الأمر. فلا يجوز مثل هذه العقيدة الفاسدة. أمة محمد عليه الصلاة والسلام من عهده إلى يومنا إلى قيام الساعة ما يعملون هذا الشيء. فواضح بأن البيئة اللي تعيش فيها عندهم شيء من هذه الخرافات وهذه المحدثات وهذه الجهالات. نبههم وقل لهم لا يجوز مثل هذا الكلام. وأحيانا تنشأ البدع من أناس لا يخافون الله، أناس أكلت مال بالباطل أو يريدون التأكل بمثل هذه الأشياء، يريدون أكل لحم ويقولون مثل هذا الكلام حتى تصبح بدعة، تصبح عادة، وسببها طمع وسببها جشع وسببها حب لك أكل اللحم، حتى يصبح الناس يعتقدون بهذا. ومن يعني اعتمد على مثل هذه الأشياء وكل إليها، نسأل الله العافية. نبه عاطف اللي حولك بترك هذه البدعة، ولعلك إن شاء الله تسن سنة حسنة ويكون لك أجر هذه السنة إلى يوم القيامة لما تمنعون وتبطلون مثل هذه العادات.